السلام عليكم الاخوان، مساء الخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما العادة فيديو جديد. الخدمة الاولى: مكتب محاسبه بمدينة بني ملال يعلن عن حاجته لتوظيف موظفة استقبال. على المهتمات التواصل على الرقم التالي اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. هذا مكتب ديال المحاسبة في مدينة بني ملال كيقلب على سيده موظفة تكون في الاستقبال. اللي عندها الغرض بهذه الخدمة وبغات تخدم في هذا المكتب ديال المحاسبة اتصل برقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. الخدمة الموالية: شركة متخصصة في المعلوميات بمدينة الرباط تعلن عن حاجتها لمطور ويب. على المهتمين ارسال سيرتهم الذاتية الى البريد الالكتروني ديال الشركة اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. الشركة كتخصص في المعلوميات في مدينة الرباط، بغات مطور ويب. اللي عنده الغرض بهذه الخدمة ما عليه غير يصيفط ال CV ديالو البريد الالكتروني ديال الشركة اللي غادي نخليوه لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية: شركة بالمنطقة الصناعية لمدينة مراكش تعلن عن حاجتها لتوظيف مجموعة من الميكانيكيين متخصصين في الشاحنات والآلات والكهرباء. على المهتمين الاتصال برقم الشركة اللي غادي نخليوها لكم في صندوق الوصف. هذه شركة في مدينة مراكش وبالضبط في المنطقة الصناعية كتقلب على ميكانيكيين متخصصين في الشاحنات والآلات وكذلك الكهرباء. رقم الشركة غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو الخدمة الموالية: عيادة طبية بمدينة طنجة تبحث عن مساعدة طبية تكون عندها الخبرة في هذا المجال. اللي عنده الغرض او اللي عندها الغرض ما تقدرش تتصل برقم الهاتف ديال العيادة اللي غادي نخليوها لكم في صندوق الوصف. عيادة طبية في مدينة طنجة كتقلب عن مساعدة طبية تكون عندها تجربة في هذا المجال. اللي عنده الغرض او اللي عندها الغرض اتصل برقم الهاتف ديال العيادة، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية: شركة خاصة بمدينة الدار البيضاء تعلن عن حاجتها إلى توظيف مبرمجين. اللي عندهم الغرض أو المهتمين يتصلوا برقم الهاتف ديال الشركة اللي غادي نخليوه لكم في صندوق الوصف. شركة خاصة في مدينة كازابلانكا كتعلن عن توظيف مبرمجين. اللي عندهم الغرض وعندهم تجربة في هذا المجال ما يتردوش أنهم يتصلوا برقم الهاتف ديال الشركة اللي غادي نخليوه لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية: شركة ديال السيارات بمدينة وجدة تبحث عن مستشار تجاري تكون عنده تجربة في هذا المجال. للراغبين المرجو الاتصال برقم الهاتف ديال الشركة اللي غادي نخليو لكم في صندوق الوصف. شركة سيارات بمدينة وجدة كتقلب عن مستشار تجاري. للراغبين او اللي باغيين يخدموا في هذه الخدمة ما يتردوش انهم يتصلوا برقم الهاتف اللي غادي نخليو لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية: مركز لغات بمدينة فاس يبحث عن مسؤولين في الاستقبال. المرجو بعد سيرتكم الذاتية عبر الموقع ديال مركز اللغات. اللي باغيين يخدموا في هذه الخدمة، مركز ديال اللغات في مدينة فاس كيقلب على مسؤولين في الاستقبال. اللي باغيين يخدموا في هذه الخدمة سواء ذكور سواء اناث ما عليهم غير يصيفطوا ال CV ديالهم للبريد الالكتروني ديال المركز اللي غادي نخليوه لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية: مؤسسة تعليمية بمدينة فاس تبحث عن مربي ومربيه للتعليم الاولي. للراغبين في التقدم لهذا العرض المرجو بعث سيرتكم الذاتية عبر الموقع ديال المؤسسة اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. مؤسسة تعليمية في مدينة فاس كتقلب عن مربين ومربيات للتعليم الأولي. اللي عندهم الغرض أو اللي باغيين يخدموا في هذه الخدمة ما يتردوش أنهم يصيفطوا ال CV ديالهم الموقع الإلكتروني ديال المؤسسة. الخدمة الموالية: شركة ألبسة بمدينة الدار البيضاء ترغب أو تبحث بتوظيف مصممات أزياء. الناس اللي باغيين يخدموا في هذه الخدمة ما عليهم غير يصيفطوا ال CV ديالهم الموقع الالكتروني ديال الشركة اللي غادي نخليو لكم في صندوق الوصف. شركة ألبسة في مدينة كازا كتقلب عن مصممات ازياء. اللي عندهم الغرض في هذه الخدمة. يصيفطوا ال CV ديالهم البريد الالكتروني ديال هاد الشركه، والله يسخر الجميع. للتذكير، حنا ماشي سمسارة، كنوفروا لكم فرص عمل بدون مقابل عكس القنوات الاخرى. ندوزو الخدمة المواليه. وكالة سياحية بمدينة الدار البيضاء تبحث عن مساعدة إدارية. للراغبين في التقدم لهذا العرض، أرسلوا سيرتكم الذاتية عبر الموقع الإلكتروني ديال الوكالة اللي غادي نخليوها لكم في صندوق الوصف. وكالة سياحية في مدينة كازا تبحث عن مساعدة إدارية. اللي عندهم الغرض في هذه الخدمة ما يترددوش أنهم يصيفطوا ال CV ديالهم للموقع الإلكتروني ديال هذه الوكالة، والله يسخر الجميع. هذه كتواجد في مدينة الدار البيضاء، وكالة سياحية. بالنسبة للناس اللي كيخدموا ménage، jardinier، chauffeur، سرباي، بارمان، مربي، بحال هاد الخدامي هادو، غادي نخليو لكم رقم ديال المكتب كيتواجد في كازا، كيوفر لكم هاد النوع من فرص العمل، وهذا المكتب بالمقابل، وكيوفر فرص عمل حتى في خارج المغرب، يعني الدول العربية بحال الإمارات، السعودية، بحال الحلاقين، jardinier، عساس، شيفور، بحال هاد النوع من الخدامي، ménage، كل هاد الأنواع ديال فرص عمل كيوفرهم هاد المكتب وفي جميع المدن المغربية. غادي نخليو لكم الرقم الهاتف ديالهم. اللي عنده الغرض في هاد الخدمة ولا في شي نوع من هادو اللي ذكرت يتصل بهم وما يكون غير خير ان شاء الله. وللتذكير، حنا كنقدموا لكم هاد فرص عمل اللي كنجيبوا لكم حنا بدون مقابل. بغيناكم تشجعونا ولو اشتراك، like الفيديو، شي commentaire زوين، هادشي كيخلينا نستمروا في الطريق ونبقاو نجيبوا الجديد. التعليقات ديالكم هما اللي كيحفزونا باش اننا نقلبوا ونبحثوا عليكم على فرص عمل في كل المدن المغربيه. وبالنسبة للناس اللي ما ذكرناش المدينة ديالهم، يحاولوا يخليو لنا المدينة ديالهم في التعليق، زائد نوع العمل اللي كيقلبوا عليهم، باش نعرفوا شنو هو العمل المطلوب، باش نحاولوا ما امكن نقلبوا لكم على هاد الانواع اللي كتبغيو ديال فرص العمل. خلي لينا المدينة ديالك او مدينة ديالكم ونوع العمل اللي كتقلبوا عليه في تعليق ان شاء الله، باش الفيديو الجاي نحاول ما امكن نوفروا لكم هاد الفرص العمل ولا هاد الانواع ديال الخدامين اللي كتقلبوا عليهم. وصلتي حتى لهنا، صلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وخلي معاك شي like للفيديو. استودعكم الله.